أدعو إلى حضراتكم سماحة فضيلة الشيخ القارئ المقرئ عبد الهادي محمد عراباوي المصري. فضيلة الشيخ القارئ المقرئ عبد الهادي محمد عراباوي. आप सब कहें यहया यहया। القارئ المقرئ محمد عراباوي. فليتفضل مشكورا. आप तमाम हजरात से गुजारिश है कि शयूख को जितना आप दाद देंगे ये उतना खूबसूरत पढ़ेंगे और हाथों को लहरा के दाद दिया करें। जज़ाकल्लाहु खैरा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض. والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله
نفسه والله رؤوف بالعباد. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. ويحذركم الله نفسه ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون
يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. نور الله وجهك. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى إني سميتها مريم. الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت
مريم. نعرہ تکبیر، عظمت قرآن، شان قرآن، ماشاء اللہ. وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله